بيدرو غونزاليس. اذا الاعداد من اجل الدخول في غمار هذه المقابلة والانتهاء الكره ديالو مع ابراهيم عبد القادر دياز. رجع الكره ديالو للخلف، تحضير من جانب اللاعبين ديال المنتخب الوطني المغربي. مرابط، ابراهيم عبد القادر دياز، الاسلوب ديالو ممتاز، كيحاول امام مجموعة اللاعبين، ولكن اللاعب ديال الاسلام كينطلق ابراهيم عبد القادر. عملية هجومية كبيرة جيده، الكره ديالو ممتازة في اتجاه ابراهيم على مقربة من منطقة الجزاء، بتعامل ذكي، باستناد سباقي هجوميه. محاولة مغربيه، فرصة ديال الاختراق ودخول داخل منطقة الجزاء. كتمشي للجهة اليسرى بالصغير، ماذا يفعل؟ يدخل الكره ديالو ممتازه، فرصة ديال تصويب، صويبه، محاولة ديال ابراهيم عبد القادر دياز، صويبه كان بامكانها انها تمشي صوب المرمى لولا العامل ديال الحظ. اللاعبين، تمريره جميلة ممتازة جدا من جانب ابراهيم دياز، وهنا الحكم كيدخل، كيقول هنالك مخالفه. حكيم، رجعت مرة اخرى ابراهيم عبد القادر دياز، ممتاز ممتاز، المهارات ديالو، الطريقة ديالو كيفاش انه قام بالمرور امام مجموعة من اللاعبين. هنا كتحس بالامكانيات الفردية ديال هذا اللاعب. لعبها مع عبد القادر ابراهيم هو الى العملية الهجوميه. رابط مخالفه، التمويه الجسدي تمشي في ضربه مرمى للمنتخب، تدخل ديال المنتخب الوطني المغربي. مخالفة كيقول الحكم. الطريقة ديال المراوغه ممتازه، ابراهيم عبد القادر يحاول مخالفه، لا خيار، لا خيار لايقاف هذا اللاعب غير عملية المسك وايضا الاسقاط على مستوى رقعه الملعب. سباقي سريع جدا ابراهيم، عملية الاختراق داخل منطقة الجزاء، صويبه زاوية للمنتخب الوطني المغربي مع انطلاقة الشوط الثاني من مباراة المواجهة. سفيان مرابط، محاولة ممتازة، ابراهيم دياز، فرصة ديالو داخل منطقة الجزاء، يحاول ما امكن انه يلعبها بشكل جيد، ولكن هنالك التغطية ديال الحارس الذي داكروز اديسون الذي وقف سد منيعا امام هذا الانسيال وهذه التمريره. هناك سقوط احد اللاعبين كباطي مشوار ايضا استمر وتوصل وصل الانجليزي. كره ممتازه، محاولة داخل منطقة الجزاء، عملية ديال الاختراق، الحكم يقول واصل اللعب امام الاختراق. سيما عملية الانطلاقه، كره من ابراهيم، يحاول يمر ويحصل على ابراهيم، نعم ينفذ هذه الكره جميلة مباشرة، التدخل ديال الحارس مرابط، تبعد الكرة اليد الكيفية، الحكم يقول واصل اللعب. نعم هناك ابراهيم دياز، اول دور له رفقة المنتخب الوطني المغربي هنا في مدينة اكادير وامام تصفيقات الجماهير التي تقف.